السلام عليكم ورحمة الله. يابا هاي الطيور امانة امانة برقابكم، والله شاهد. هسه جيت من الشغل الساعة هسه تقريب ب 11. هذا استوني تبسته، ضام مسطولة من العصر او الصبح، والله بارد. هذا اخذ له بالغطارة، فوق الغطارة. وهاي وحدة باردة مال مخاليف، وهاي هم مال مخاليف. هاي وحدة هنا هاي، وعندي ثلاثة جوا، ثلاث غطارات هم 15 لتر وسطلين من غير ذنب بالخانات، هم برتن ما حاسبهن. فدر بالكم عمي، هو بس هذا الشهر ان شاء الله، در بالكم على حلالكم، ترى ما تسوى تعب سنة كاملة يروح بلحظة، والله ثواني تصعد تلقى لا سامح الله يابسة. فدر بالكم على حلالكم. وهذا السطح أمانة الله بين يوم ويوم انظفه، ليه تعرفون دنيا صيف وشم الريش، ما هو هاي يومية، أنا بين يوم ويوم انظف. هاي البراجة باحة. در بالكم على حلالكم، تحياتي لكم كباتن.